اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ويا هلا وكل الهلا بيكم بقناتي، قناة مطبخ أم علي الربيعي. وصفتنا لليوم الموهيتو المنعش بطريقة سهلة والطعم رهيب. وأبدي وياكم بالمكونات وطريقة العمل وتابعوا الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. أول شي عندي ليمون قطعته شرائح وأضيفه بالكاسات، وأضيف عليه أوراق النعناع وعصره شوية بأي شي موجود عندكم. وأضيف عليه مكعبات الثلج، وأضيف السفن. أنا حسوي وياكم موهيتو ليمون ونعناع وموهيتو التوت الأزرق، وأنتو أي طعم موجود عندكم تقدرون تستخدموه أو تسوون النوعيتين سوا. وكل قوطية سفن تضيفون عليها 30 ملي موهيتو. وللتزيين أضيف شرائح الليمون. وهسه صار جاهز، كلش طيب وبنفس الوقت سهل، وأكيد بالبيت نسويه أطيب والتكلفة تكون أقل. جربوه وادعولي وإن شاء الله يعجبكم، ولا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. ومع ألف سلامة.